je peux dire يعني محاربة يعني ضد les virus. و كيفاش كان le SRAS هذايا؟ تعرف le SRAS؟ Est-ce que vous connaissez le SRAS؟ نعم. Le SRAS, le SRAS. Le stress؟ Le SRAS. لا لا لا، jamais سمعت بها. C'est un virus واسمه le SRAS. منين يجي؟ منين يجي هذا الفيروس؟ C'est la grippe aviaire. هو على كل حال ظهر في الزاير. على كل حال c'est une rivière، سامحني باش نفهمك، c'est une rivière في اسمها ايبولا. هاد rivière اسمها ايبولا، donc خرج لقينا من اكتشفنا، excuse-moi، merci. هذا معليش اذا كان اكتشفنا من تم le virus هذايا، سماوه فيروس ايبولا على على نهر ايبولا. على اسم la rivière. Voilà. En 76, la première épidémie identifiée au Zaïre. نعطي لك مثلا 280 décès sur 318 cas contaminés. Voilà. كاين نعطيك من بعد شويه، c'est en 89. 89، نعم. Voilà, épidémie في لاريستون فيرجيني، c'est les États-Unis. الولايات المتحدة الامريكيه، نعم. يعني كاين امور اللي اصاب même القرد، الى تعرف هذا. القرد والشادي يعني بالمفهوم. منه هو. على كل حال انا قريب من هذا القرد هذايا جبنا le germe تاع المرض هذايا. يعني المضاد اللي هذا القرد هذا بروفيسور يعني. انا واحد قريب مت، يعني هذه deux plans، voilà، vous pouvez voir. يعني heureusement نحينا منه. نعم، c'est le virus هذا، c'est le virus، نعم. تفضل. لا لا، ما خليه خليه ثم. Non non، y a pas. لا لا، خليه، رحمه على بيك، لا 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 لا. خليه خليه، معليش معليش بروفيسور. خلينا نشوفوا في التصاوير. معليش. Pas de problème. قلت لك منه le virus ومنه l'antivirus، يعني الحمد لله. مضاد الفيروس، نعم، باش المستمع. هل تعرف يعني شحال من كروموزوم يفرق بين الانسان يخليه انسان وبين القرد يخليه قرد؟ شحال خويا؟ هي 97%، 3% اللي يفرق بين القرد، يختلف بين القرد يخليه قرد والانسان يخليه انسان. يعني حول 97% يعني تشابه بين الانسان والقرد. Voilà. راني حاس بك يا بسام اللي راك تقول في قلبك واش داني نجي. وهذاك القرد على جايبينه. Pour l'expérience، يعني التجربه. شوف. Parce que ما المرض هذيك تجيب المرض تاع روحك هذيك. قال لك كيف نقول، قال لك l'antivirus. في التصاوير يخلع، لا في التصاوير يخلع، كيف تعاود تجيبوا لنا هنايا؟ برا c'est bon. لا لا سيدي، برا خليها عندك c'est tout انت. Jamais. ايه، attention. نكون لاباس به ما نمسوش. Même اللي راه رابطو يقول راه مريض. شوف، ها هو تماكش normal. انا جيبوا تشوف. ما هوش مصاب اذا كان. La preuve باللي لقينا الدواء. يعني سامحني نكمل لك هذا الشادي اللي شفتوه في التصاور، شوفوا كيفاش ولا، يعني تقدر. لا لا، خليها نيش تتصور. ما Non non، تقدر تشوف، y a pas non non، برا y a pas de problème خويا، j'ai dit y a pas de problème، non non، y a pas de problème، non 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 non، y a pas de problème monsieur. يرحم بابك، لا لا، خليها. Bon, tenez-le, il n'y a pas de problème. Bon, c'est bon, excusez-moi. لا معليش، هذا الصورة. قلت لك، راني نقول لك الفيروس هذا زاد ولا اخطر فاخطر، وحنا رانا نديروا ابحاث على جال l'antivirus، واليوم راه معروف باسم تشيكونغونيا اخويا. تشيكونغونيا. ولا راكم تشوفوا les informations، je ne sais pas، donc تشيكونغونيا ظهر في l'Amérique latine، في la Guadeloupe، في les Antilles خويا. Voilà. الحلول. Non، à travers les moustiques، يعني عبر الناموس، يعني pour bien. كيف يوقع التنقل يعني عن طريق الناموس؟ مانيش فاهم. C'est يقيسو، c'est من الناموس الناموس، ومن بعد تطور يولي من الانسان للانسان. يعني التنقل يكون عن طريق الناموس. وهذا هو الخوف الاكبر يعني. يقدر الانسان يعديك normal. Mais bien sûr. عن طريق الناموس، يعني ممكن الناموس. انت كنت مريض من هذا القرد؟ انا bien sûr، هو اللي قاسني، هو اللي عداني، ومنه اللي خرجنا l'antivirus. من طريق القرد. يعني الدواء تاعو منه اللي خرجناه يعني، voilà. وانت بروفيسور درت الاكتشافات. هذه quand j'étais à l'Asie، voilà. في اسيا. كي كنت في l'Asie. نعم. والمشكل تاعنا دوكا bien sûr. تفضل تفضل بس. والمشكل دوكا راك مليح دوكا؟ الحمد لله، bien sûr، bien sûr. تقدرش تعدي ولا؟ Non non، quand même le virus. هذا هو الفيروس تاع. Non، excuse-moi، المشكل راهو في تشيكونغونيا. كيفاش تشيكونغونيا؟ تشيكونغونيا c'est le virus هذا اللي زاد. تطور. هذا تشيكونغونيا هذا حيوان. C'est un virus. هذا لو داخل عباك واش، c'est le virus تشيكونغونيا، هذا هو. Donc على هذه اللي راح نديروا عليه ابحاث، مفهوم؟ مازال ديما رانا ابحاث باش نحوسوا على l'antidote، يعني l'antivirus تاعو. هاك شايف خويا، باش العدوى تاعو ما تنتشرش ان شاء الله في العالم. ايه، عندك الحق، سعدك بربي. على هذا كامل اللي نظمنا المؤتمر. Voilà، هذايا. هذايا ما لازم ni يتحل ni والو، parce que اللي تشمو برك انسان يموت à petit feu يعني. الميكرو، الله يعيشك. Excusez-moi، c'est la mort subite. كيفاش يموت؟ غتحل القرايه؟ اه oui، تشمو يموت. بسم الله الرحمن. والله جبنا الحصه تخوف. S'il te plaît، معليش. Oui، خذ راحتك حبيبي، خذ راحتك mon frère. C'est pour le congrès، on sait jamais. Y a pas de problème، docteur. Faites attention خويا. Y a pas de problème، docteur، professeur، خذ راحتك خويا. يا صاحبي، انت ما صبت كاع وانت عارف. من اللي جابني، والله من على بالي. والله تما. بصح والله دار حوايج كبار. اسمح لي. دار حوايج كبار. انا pour حصه باش نضحكوا ونقصروا، وتجيبني انا مع القروده، مع المرض. اسمح لنا. ماشي مشكل. والله العظيم وجايب معاه المرض. كوني حل القرعه هذاك، مش تهدد علينا كاع. كاين والو. هات لعب شوي. قال لك الناس راهي الدعوه لاباس. الوقت راه شينا صاحبي. كاين والو. جبتوا الشهاده هذاك؟ هادي ما يجيبوا، خلينا من لا، نشوفوا برك. ينقز علينا هنايا راك. C'est bon، c'est bon. شو كي داير؟ هاو ها رفد الفيروس. ها خلاص، مساحات مساحات، لا مساحات. احنا ال problème. شادي شادي اه. Asseyez-vous، asseyez-vous، monsieur. طاح. ما تلعبش يا Qu'est-ce qui se passe، docteur؟ يا دكتور. Assieds-toi، assieds-toi. دكتور، دكتور، وش كاين؟ اسمع، غلق كلش، غلق كلش، باب la climatisation ما تخليهاش تجوز. Qu'est-ce que c'est que ça؟ Mais ça va. قلت لك القرد جايبه هنا تحطه في الطابله، انت تقصر بينا ولا؟ قلت لك شدوا. Pas de problème، ça va، ça va، c'est bon، c'est bon. هذه راه نروح وانا نروح. Non، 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 c'est interdit خويا، c'est interdit خويا. Asseyez-vous، monsieur، c'est interdit. Je suis sorti. انا نقعد مع المرضى هنا ولا مع القرود؟ انا سبحان الله تقصر بيا ولا؟ Attends، je vais téléphoner. هذه اقول له حل لي الباب وزاد sorti، انا نخرج. Jacques، c'est très très grave ce qu'il y a. حسن، حسن، حسن. Oui. هذه يلا حسن، خرجوا سيدي، راه ما عينيك. ايش عارف يا ابراهيم؟ شوف لي خرجوا. Biologique. Le virus a été renversé. Ok، pas de panique، hein، pas de panique، y a pas de problème. وانتم جايبين القرد هنا حاطينه كيفاش؟ انا jamais. Merci. Ok. C'est bon، c'est bon، ما كاين والو دكتور. واش دخل القرد في الطابله هنايا كاع؟ خلوه برا وقصروا. Allô، Jacques. Oui. شدوا محمد، انت اسمع، كنت شدوا انت طلقتوا. واش بيكم انتم مخلوعين هكذا؟ ما كاين والو، جاب القرد، انت علاه تجيب فيه؟ D'accord. Je laisse personne sortir. انا نخرج انا Y a pas de problème. Invité pour l'émission، ماشي مع القرود. انا اسمح لي، je suis désolé. او سبحان الله. Asseyez-vous، monsieur. Asseyez-vous. نروح انا، خليني نخرج. Asseyez-vous، monsieur، s'il vous plaît. Allô، oui. أو جايب Oui، لنا. c'est un petit accident biologique. Il a renversé la fiole. On m'a dit، il n'y a pas de problème، خويا، c'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. C'est bon، y a pas de problème. انا غير شفت التصاوير قلبي هرب، ما خبيش. Non، y a pas de غير شفت problème. التصاوير قلت هذا يديرها بينا اليوم، هذا اللي راح ينقز واحد. شو؟ Asseyez-vous là، hein. لا سخنت. يلا نخرجوا يلا. سخنت بالسام على بالك. كيفاش هو؟ Attends، excusez-moi، je dois lire là سخانه seulement. باك la climatisation، لا bloquer la climatisation، docteur. بدا يحك في ظهره، tu vois. او نحب. هذه اللي ما نحبهاش انا. Qu'est-ce qui se passe، خويا؟ Je sais pas، un peu de vertige، je sais pas. Enlevez votre chemise، monsieur. Non. واش عندك؟ Qu'est-ce que t'as؟ حكا. Attends، attends، attends. دخت دخت. وانت تطلق في القرد هكذا وخلاص. انت t'es malade انت ولا ايه؟ راه كاين produit قال لك يخرج تشم الريحه تموت. اش بيه ها؟ C'est grave. Attention، attention، attention. Non، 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 non. Attends، attends. Il n'y a pas de problème، monsieur. Il n'y a pas de problème. Attends. Attends، attends، attends. Il n'y a pas de problème. Attends، je te rappelle. Attends، attends. Enlevez votre chemise، s'il vous plaît، monsieur. لا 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 لا، je vérifie انا. Non، non، pour voir، monsieur. Non، non، enlevez، enlevez. Tu vois، هذه اللي ما نحبهاش انا. C'est très important، on n'a pas le temps. Il faut appeler les urgences، hein، en urgence، et pas appeler les autres. نعيط les urgences، docteur، docteur، نعيط les urgences. Il a de la. Asseyez-vous، monsieur. Asseyez-vous، Je fais monsieur. invitation. Oui، asseyez-vous، monsieur. Allô، oui. Non، l'autre، il n'a rien، l'autre. هذا القرد هذاك مازال مخليه هنا خرج. Écoutez، messieurs، faites vite. Voilà. Oui، Jacques. Non، non، le cas numéro 1 est neutralisé. Oui، c'est bon. L'autre. D'accord. Asseyez-vous. لا لا، واش دير لي هنا؟ Non، non، il n'y a pas de problème، لا لا، ما Asseyez-vous. Non، je suis pas malade. Tenez-le. Ah، je suis Non، non، on sait jamais. Asseyez-vous، monsieur. Je sais pas، مش عارف. Pour faire un essai، monsieur. Voilà، محمد. On ne sait jamais. Où sont غادي نجم معروض انا، اسمح لي يا اخي، اسمح لي. ما. مانيش مريض انا، طاحت القرعه، القرد نقز هنا، وش بيك هكذا؟ Attends monsieur، c'est pour باش نشوفوا اذا liquide قاسك ولا لا. والو ما قاسنيش، سبحان. Asseyez-vous، asseyez-vous خويا. لا لا، استنى استنى، يرحم والديك. Tenez-le، tenez-le bien. Mais laisse-moi terminer، سي محمد. Non, non, asseyez-vous, monsieur, on n'a pas le temps. Asseyez-vous, asseyez-vous, monsieur. هذه استنى. Tenez-le. جيب. استنى يا محمد، كيفاش جينا معروضين في Assieds-toi، حصه Assieds-toi. ديروا لنا الابره هنا؟ لا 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 لا. Oui, Jacques. انا وض جدو حسن ربي الحب. Non, non, il veut mourir, je crois. وقيلا حب يموت، non؟ شكون اللي يموت هذا؟ لاباس عليا، je suis pas mourir، انا راني bon vivant، راني حي. اش بيه هذا؟ Est-ce que عندك passeport و visa؟ ما كان لا passeport لا فيزا، انا جيت direct هنا. Non, il n'a للاستوديو. ni passeport ni visa. واش دخل ال passeport في الفيروس هذا؟ Non, non, pour ramener. Oui. لا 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 لا، اسمح لي. Son bras, tenez son bras, s'il vous plaît, monsieur. اسمح لي دقيقه. Attends, monsieur. هذه استنى نفهمك. Non, il n'y a pas de problème parce que pour faire sortir le virus quand même. واش من الفيروس هذا؟ ماني je suis pas touché la bouteille، ما شفتهاش انا. كيف انا je suis invité هنا مع جدو حسن، جدو حسن مات ولا مش عارف هذا، قلت له ما تجيبش القرد هنا، ما تحطوش هنا parce que يلعب لك ب les bouteilles هذا. اما خيتي ذاك عيط. Combien lui reste, Jacques؟ Le contaminé. Comment؟ 2h45. Ok. Il faut sortir, vous, monsieur. قال يخرجوا، هو يبقى. Asseyez-vous, monsieur, asseyez-vous. قال لك يخرج. Asseyez-vous, monsieur, s'il vous مرضنا plaît. هنا ولا؟ Asseyez-vous, s'il vous plaît, monsieur. Les pompiers sont là؟ Ok. J'ai les pompiers, docteur là. Vous sortez là. Bon, il n'a pas voulu mettre la piqûre. Qu'est-ce que je peux faire, Jacques؟ Comment؟ D'accord. Ok, on quitte les lieux. Ok. Oui, c'est un accident bactériologique quand même. Accident قرد دارها، ما دارها حتى واحد. جيب لي قرد هنا تحطوه في استوديو. حسن. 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 يا بسام، نعيطوا. علينا. عيطوا la famille تاعك. نعيط لهم انا، نعيط لك، نعيط لهم، يلا نعيط لهم. وانا علاش ما نخرجش اخويا؟ راني لاباس عليا يا سيدي. هذه خلينا هذا الفريق هما. استنى استنى استنى، ما ديرليش انا، خليني نموت انا. Non, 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 vous n'allez pas mourir, monsieur. Est-ce que نجيبوه دوك نديرو به les études ولا حتى كيموت؟ ها هو صاحبي استنى فيا. Comment؟ الو جعفر، ودي راني هنا، راني على بالك درت émission في الاذاعه، هذاك الواحد جاب له بروفيسور هنا، مش عارف جاب واحد ال produit ثم، راه مشديني هنا مبلعين الباب، راني كاع في حاله لا يرثى لها. على بالك استناني، ما تروحش حتى نجيك. نقسم لك بالله، اروح، vous êtes menté، اهبط لك تكذب فيا، اروح تشوف عيني. لا لا، ما تروحش يا جعفر، نهضر معك، ما تروحش والله والو. يا ودي راهم جابوا singe هنا في استوديو هنايا وداروا باش حصه فكاهيه وعلميه، هذاك القرد كسر القرع، l'animateur راهو طايح، مش عارف راه متقاشي ولا ميت، والاخر ثاني راهو وحده من هنا. الو، هاي هاو جعفر راح. هذا هو بسام كي تغيب عليه الضحكة، وبصح يا خوتي نستعرف، رضى بالموت وما قبلش التشكة ديالي. صار فيك دابا يا دكتور، صار فيك.